تفكير مفرط وما عم تلاقي حل لمشكلتك. شوف نفسك غارق في بحر من الأفكار، موجة أفكار تجيبك وموجة بتاخدك، ما عم تشوف طريق واضح لحياتك. قلق وتوتر بسبب عدم الاستقرار الوظيفي، عم يسيطر عليك القلق من المستقبل المجهول، وتشعر بأن الأمور عم تنفلت من إيدك ولا عم تعرف كيف رح تأمن مصروف بكرة وكيف رح تعيش. شعور بالضياع وعدم تحديد الهدف، هل تشعر بأنك تصير بلا وجهة ولم تكتشف بعد شغفك الحقيقي أو هدفك في هذه الحياة؟ عدم الراحة وصعوبة بالتركيز، عم تشوف صعوبة في الاسترخاء أو التركيز وتشعر بأنه عقلك وجسدك حاجة ماسة إلى إعادة تنظيم من أول وجديد بس ما عم تعرف كيف. فقدان الشعور بالمكانة بين الناس، عم تحس أوقات بأنك شخص غير مرئي بين الناس وكأنك فاقد هويتك أو مكانك بينهم، تحس أنك شخص مو منتمي لحدا، تحس تضل على طول لازم تكون لحالك. الآلام الجسدية دون سبب واضح، أوقات كثيرة تحس بمرض أو وجع بمعدتك أو وجع راس أو أي مرض تاني، يا أخي بتروح على الدكتور بيقول لك يا أخي أنت ما فيك شيء، هلكتنا رايح جاي تحليلات وهيك، بس أنت تقول يا أخي بس أنا عندي وجع وعندي ألم، الدكتور بيقول لك ما فيك شيء، صحتك تمام. بس هذا الشيء بيجي من التوتر والتفكير الزائد. الحل بين ايدك، التوكل على الله. ابدأ بتوقيت علاقتك مع الله، فهو الملاذ الآمن والمرشد الحكيم. قل اللهم إني أحسن الظن بك وإن جاءت الأيام بما لا أريد فأنت أعلم بما هو خير لي. البحث عن عمل وتطوير الذات، لا تبقى حبيس في قوقعة اليأس، ابحث عن فرصة عمل جديدة، تعلم مهارات جديدة، كن مستعد لمواجهة المستقبل والتحديات اللي راح تواجهك. الالتزام بالصلاة وتنظيم الوقت وفوائده عليه، اجعل صلاتك في وقتها، فهي ليست عبادة فقط بل وسيلة لتنظيم يومك وبناء روتين إيجابي. إدارة الغضب والتوتر، لا تدع المشاعر السلبية تسيطر عليك، تعلم تقنيات الاسترخاء وذكر نفسك دائما بنعم الله عليك فهي كثيرة. التفكير الإيجابي وحسن الظن، تذكر أن الله قادر على تغيير حالك في لحظة، ثق بأن القادم أفضل وكن متفائلا رغم الصعوبات. لا تترك فراغ في وقتك. كمان المساهمة في الأعمال الخيرية والدعاء للآخرين، شارك في الأعمال الخيرية خذ عليك بالبركة والراحة. كل تحدي يواجهك هو فرصة للنمو والتعليم. ابدأ اليوم بخطوة صغيرة نحو التغيير وستجد الطريق يتسع أمامك. لا تنسى أن تدعو لغيرك، فالدعاء لهم هو دعاء لنفسك بالخير كمان، والدال على الخير كفاعله. إذا وجدت المحتوى مفيد لا تبخل علينا بمشاركة المحتوى مع الآخرين وضع إعجاب، شاركنا بتعليق كيف ستبدأ رحلتك نحو التغيير الإيجابي. ولا تنسى الدعاء لإخواننا في غزة وسوريا، فهم في أمس الحاجة لدعواتنا، كمان السودان وبقية الدول المسلمة.